يظهر. انا كان قدر راجلي ثاني عادي. نلوجوا على يا عروس دكتوري، انا بابا ظهرت نهار الطهارة نتاعي ضربت 15 من خاصة. علاش؟ نعم. عارف ما تحبش الطهارة. ونهار اللي طهروني صايبوني راجل كبير مش صغير. الو. والله ما نحكيها، نهار على روحي وما نبيش صوالحي. عملوا هكا دكتوره ولبسوني sac، وانا كنت مغروم بالغربه. تك تك لبسوني sac وقالوا لي تمشي لفرنسا. لحظه عاد. كنت بالغربة. صحيح، طيب باش تمشي لفرنسا واحد. ما تجيش فمي انتي. نعرف الكرامة بس sac باي بوس يومي bye bye واحد. انا في باليش اللي بعد وصلنا البلاصه قالوا لي agent.